قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية الله ما شاء الله أحسن. لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين الله. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون ما شاء الله أحسن. الله الله الله. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم يا سلام. أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض الله. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون ما شاء الله ما شاء الله. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل الله. لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون الله الله. يا سلام. الله الله. وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره الله الله زينك ما شاء الله. وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين الله الله. حسن الله. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء أي الله. ولكن ذكرى لعلهم يتقون صدق الله العظيم. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al Wahid channel.